الإخوان السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. اليوم متواجدين في الحدود المغربية الجزائرية وبالضبط بالجراف السعيدية ومرسى بالمهيدي. هانتوما الأجواء كي دايرة الخوت، واحد الجو رائع ما شاء الله، واخا كاينه شوية ديال الحرارة الجو زوين ما شاء الله، واخا كاينه الحرارة كاينه شوية ديال الريح ما شاء الله، البرودة الله يبارك. الإخوة في الجزائر ما شاء الله راهم يطلعوا علينا ونطلعوا عليهم، تحياتي لهم هذا المنبر، تحياتي لجميع الأصدقاء والأحباب داخل وخارج أرض الوطن، تحياتي لهم. كما راكم تشوفوا الخوت، هذه هي بالجراف لمن لا يعرفها، هذه هي أقرب نقطة حدودية بين البلدين المغرب والجزائر. شوفوا ما شاء الله الله يبارك، الإخوة في الجزائر راهم داروا الكرياج، داروا الكرياج الخوت تحياتي لهم. والاخوة المغاربة ما شاء الله الله يبارك، كلشي جا اليوم للسعيديه راه يتبحر. ايوا كيجيو لهاد المنطقة اللي قريبه من السعيديه، جاية في الدخلة تاع السعيديه، كيجيو لهنا كيتمنظروا كيطلعوا على الاخوة في الجزائر. ايوا حنا راه شعب واحد وخاوه خاوه وما كاين عداوة. تحياتي لجميع الاصدقاء والحباب. ايوا هذا ما كان، وهذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، وتحياتي لجميع الاصدقاء والحباب. ما تنساوناش بواحد like واشتراك في القناة وشي تعليق محفز، الله يجازيكم بخير، وتحياتي للجميع.